عصير بلح باللبن والمكسرات بيساعد على تقوية الذاكرة وزيادة التركيز في المذاكرة بإذن الله. وهنستعمل في العصير البلح أو التمر عشان فوائد البلح كتير في تقوية الذاكرة والتركيز، وأهمها إن البلح فيه عناصر مهمة في توصيل الإشارات العصبية بالمخ والأعصاب الطرفية، فيحسن من القدرة على التعلم ويحسن وظائف الذاكرة. ويعتبر البلح من الفاكهة المليانة بالفيتامينات اللي بتحافظ على وظائف الجهاز العصبي وبتقلل من الإصابة بالأمراض العصبية زي الزهايمر. وبكده البلح أو التمر بيساعد على تقوية الذاكرة وزيادة التركيز في المذاكرة بإذن الله. وهنستعمل في عصير البلح اللبن عشان اللبن فوائده كتير وبيساعد على تقوية الذاكرة وزيادة التركيز، واتكلمت عن فوائد اللبن قبل كده في حلقة وهسيب لكم الرابط بتاعها في صندوق الوصف. وهنستعمل تالت حاجة في عصير البلح باللبن نوع من المكسرات اسمه حب العزيز، وده مهم جدا في تقوية الذاكرة وزيادة التركيز في المذاكرة بإذن الله. وحب العزيز ممكن نشتريه اونلاين او من عند العطار او من السوبر ماركت. ويلا نعرف مع بعض فوائد حب العزيز. حب العزيز نبات له طعم حلو وشبه الحمص، وحب العزيز من المكسرات اللي بتساعد على تنشيط المخ ومفيدة في تقوية عمل الغدة الصنوبرية المسؤولة عن الذاكرة. ويعتبر حب العزيز من المكسرات اللي فيها مضادات أكسدة بتساعد في علاج اضطرابات الذاكرة والتركيز اللي بتحصل بسبب التقدم في العمر وتلف الخلايا، ويساعد في الوقاية من الإصابة بالخرف والزهايمر. وكمان عايزة أقول لكم إن حب العزيز من المكسرات اللي فيها فيتامينات ومعادن زي الحديد والفسفور وفيتامين سي ومغنيسيوم وزنك وبوتاسيوم وكالسيوم، فيساعد على تقوية الذاكرة وزيادة التركيز في المذاكرة بإذن الله. كمان عايزة أقول لكم إن حب العزيز من المكسرات اللي بتساعد على تنظيم مستويات السكر في الدم، ومهم في تحسين صحة القلب، وبيساعد في تقليل مستوى الكوليسترول الضار بالجسم ويزود من مستوى الكوليسترول المفيد في الجسم. ويعتبر حب العزيز من المكسرات اللي بتساعد في تقوية جهاز المناعة، وكمان في ألياف بتساعد على تحريك الأمعاء وتسهيل عملية الهضم عن طريق تغذية البكتيريا النافعة الموجودة في الأمعاء، وبكده بيسهل عملية الهضم. ويعتبر علاج مهم للإمساك. وممكن ناكل حب العزيز صحيح او نطحنه ونشيله في برطمان لحد لما نستعمله، وممكن نضيفه في الحلويات والمخبوزات او على الاكل. ومعلومة سريعة، اكل حب العزيز قبل الوجبات الرئيسية بيسبب في سد الشهية. وكمان عايزة اقول لكم ان حب العزيز من المكسرات اللي بتساعد في ترطيب البشرة وعلاج التجاعيد، وبيساعد في تأخير علامات تقدم البشرة في العمر. ويعتبر زيت حب العزيز مهم في إزالة ريحة العرق عشان فيه مواد مقاومة للبكتيريا. وكمان زيت حب العزيز بيساعد في نمو الشعر وعلاج مشاكل الشعر زي قشرة الشعر. ويعتبر حب العزيز من المكسرات اللي فيها عناصر زي المغنيسيوم والكالسيوم المهمة لشفاء الجسم بعد التمارين الرياضية الخاصة بالعضلات زي تمرينات كمال الأجسام. وكمان حب العزيز فيه ألياف بتساعد على تقليل مستوى الجلوكوز في الدم، وفي مركبات بتقلل من كمية السكر اللي بيتم امتصاصها في الأمعاء بعد أكل وجبة فيها كربوهيدرات. وكمان حب العزيز من المكسرات اللي بتساعد على تقوية البصر، وبيساعد في علاج حالات ضعف البصر بشكل سريع. وبكده يبقى احنا عرفنا مع بعض فوائد حب العزيز، وأهمها انه بيساعد على تقوية الذاكرة وزيادة التركيز في المذاكرة بإذن الله. ويلا نعمل عصير البلح باللبن والمكسرات مع بعض، والمقادير دي تنفع لشخص واحد. هنجيب 3 بلحات مغسولة كويس ونشيل منهم النوى، وبعد كده نحطهم في الخلاط بسم الله، ونضيف عليهم معلقة كبيرة من حب العزيز مطحون بسم الله، ونزود عليهم كوباية لبن بسم الله، ونشغل الخلاط. وبكده عصير البلح باللبن والمكسرات بقى جاهز نشربه. ولو عجبتكم الحلقة اشتركوا في القناة واعملوا لايك وشير للحلقة مع اصحابكم عشان يستفادوا. وبكده يبقى احنا عرفنا ازاي نعمل عصير بلح باللبن والمكسرات لتقوية الذاكرة وزيادة التركيز في المذاكرة بإذن الله.